كل قاضي في البلاد كان عارف القاضي عياض، ولما شافو سمع بيه. تبسمات مرجانة وعينيها ما فضحوها مع الغطا، مع هبطات التام، مع تحلو الفم. شوفوا الزين، شوفوا العين، شوفوا بنت الاصل، شوفوا بنت الجود والكرم. هذا ما بغات توصل. خلات المختار يحل عينيه كتار وكتار، عيني فضحوه وهي فهمات. وهذا الشي اللي بغات. الهضره في البيت غير ما زادت كثرت عليها وعلى بواها وعلى كل من في القاعه. المختار شوية سكات، التهمة الأولى ثابتة وحكامها حتى هو، ولكن اللي قالوا فين خبو داكشي اللي سرقو غادي نخفف حكامي. والثانية حتى نخمم لها مزيان. الخوت جلسوا ينكروا ما كيقول، ما عرفوا بلاصة اللي سرقوا، وهما قربوا المرجانة ما شافوا. القايد موسى اللي سرقوا ونهبوا راه يديروا مكتر كلشي يبان، والبنت عليها لامان. كنا حاطين هديه اللي يجيب السارقين وهي جابتهم، ومن فوق خاص يتعاقبوا مرتين على الفالتين. ناضت مرجانة من بلاصتها، جا ماس لهامها، شافت في القايد وتبعتها للقاضي. قالت ليهم اللي عندي قلتو، واللي ما بغى يثيق لهلا يفكو. ما بغيت هديه واخا كلشي بالنيه، وحتى حقي سامحت فيه، وما بغيت عليهم حكم ولا خطيه، ولكن لعند الله يبان الحق واللي يخلي نفوس تزهق. كملت كلامها وتمت ماشيه. شافت في رحيمو باش تفهم راسها. رحيمو اللي من دخلو هي كدور غا في راسها، تفكرت كلام مرجانه وكيفاش تحلفت عليها. قالت ليها بني تحط رجلها في القبيله ما تدوي ولا تتكلم، واخا يحطوا لها سيف على الرقبه صوتها ما يتسمع. وإلا دخلوا عند القاضي فاش نوض مرجانه تبغي تمشي تبعها بلا كلمه، وهذا ما كان. غير خرجوا بقات مرجانه بشويه تمشى وتمسكن، غير سمعت وراها الصوت كيقول بنت القاضيه تسنعي. تبسمات حيت عارفات شكون، وتلفتات وعلى الحراس اللي حداها بهدات. بقات غير حيمو اللي ليها تتقربات. القايد موسى القاضي هكا داير، يا يشوف بعينيه هي دليل ولا شهود. ما بغيتش لداركم ترجعي وبدوارنا تعاودي. قالت ليه مرجانه وقع غير الخير ونسيت مجرى، وحتى انت ما تبقاش تفتح مطره. سكتات ودارت تمات غاديه وهي توقف وتلفت ليه. ولكن حيت انا بنت الخير غادي نديرو فيك، با كان على كل لسان على قبل حكامو وها سرو قدامك. هذه اللي حدايا راها شريفه زيزونه، ولكن نهار كتنطق كتكون غير مطروجه. الا سمعات وحضرات لشي واقعه بالليل كتنطق بحكامها. واش جرى فيها؟ حنا غنمشيو نكملوا الطريق، وحيت هي كتهضر من الليل الا دوات راه غنصيفط لك المرسول ونوريك اللي تسرق ليك فينا بلاصه مخبي. من كلامها كملاتو ورحيمو فمها حلاتو، ما عرفت باش تبلات ولا علاش دوات. هي ولات شريفه. جراتها مرجانه وتمو غادين، واخا رحيمو وعينيها مصدومين حتى وقفوا. ومرجانه تلفتت كتنمش ليه من سمعاتو قال تسناو فين غاديين؟ على قله الديور الليله راكم غتكونوا بايتين في داري مع مراتي وولادي. دار القايد من بين الدوار كامل هي اللي كانت بارزه ومعروفه، بنيه بالطين مخلط بالتبن ومدوره بالربيع والشجر، اما الوسط فراشها بسيط وباين على مولاها بخيل. الدار من برا اش خبارك من داخل؟ مع برا تفتح النفس زاير، ومن داخل تردو كاره. موسى طماع بخيل، يجمع الرزق وما يعطيه. مرتو تبقى لابسه لبسه سيمانه تصبن وتعاود تلبس، وحتى بناتو جوج هكا يجمع ويخبي، والرزقو ما هو مدلي. في نفس الدار وسط داك البيت صغير كان مفرش بالحصير. مرجانه ما بغات تجلس على الضص حتى صايبات لها رحيمه مخده فوق ختها وجلسات حداها مركنه. كانوا بجوج بيهم في البيت بعد ما خرجت مرات القايد فاطمه وبناتها نفيسه ورقيه بيشوفوا شغلهم. مرجانة كتدور في عينيها وتخمم، لا لا، انا بالي القايد وقلت الخير مدفق، ودارو ديالي نبات فيها. صدق سيد كيتعشى بحفنة الشميد، واليوم وغدا وبعدو. قالت لها رحيمو الا لا فهميني وقريني، لينا ما وصل بغيتي توصلي، انا رجعت شريفه وصيصونه. تلفتات لها مرجانه وهبطت يدها عطاتها لها بقرص الفخاد حتى خلات عيونها تكمش. اويلي ويل الشيطان، هضري بشويه اللي يسمعونا، ويلا وقعات والله تلوحك في الغابه ونزيد. حكاتها وسكتات وشويه عاود دوات، ولكن هاد المره غير همسات. قالت لها رحيمو هلا عار غير فهميني راه راسي ضرني. مرجانه كتدوي ومقابله الباب. فاش شفت دوك الجوج كان معاهم الذهب، وفاش وقع موقع بقى في ديك البلاصه. وإلا جات قلت ليه راه فلوسك تما غيقول لي الله يكثر خيرك. ايوا شنو نمشي هكا كيدي خاويه ونبقى زاويه؟ فعوض ما ندق البيبان ونقول ضيف الله خليتهم هما يبزوا عليا، ولكن بان ليا هادشي ما منوش، نبات في الغابه ولا نبات في هاد الغار.
قالت ليها رحيمو وهادشي كامل حيت ما بغيتيش تقولي ضيف الله. شافت فيها مرجانة وليها خنزرات، دورات عينيها وكملات: دوك جوج واش قربوا لي كي درتي سمحتي ليهم؟ قالت ليها مرجانة حتى ما تكون سميتي مرجانة. كملات كلامها وتبسمات البنت القايد. نفيسة اللي دخلت لعندهم ورحيمو غير شوفت صدمة في وجهها. نفيسة كانت باقا صغيرة وملامحها من صغر باقا ما تفرزات ولا بانت، بحالها بحال ختها اللي كانت صغر منها. حطات قدامهم العشاء، كان طاجن بالخضره بلا لحم ولا دجاج ومن فوق محروق من الجناب. جلست حداهم كتسنها امها واختها يجيو يتعشاو. شافت مرجانة اللي قدامها ودورت وجهها عيفانة، فمها ما تحط فيه غير الحاجة المزيانة، ومن شوف الطاجين مستحيل تاكل من هاد اليدين. شافت في البنت ودوات من بعد ما نغزات رحيم واللي فهمات. قالت ليها مرجانة واخا تورينا الكشينة خليها طيب ليا، راه ما كان ناكل غير من يديها، حيت كيقولوا ماكلة الشرفة فيها شفا. تبسمات نفيسة ليها وما لقات ما تقول، باها وصاهم وليها ما يخسروا خاطر. غير مشات رحيمو وجات مرات القايد فاطمه وبنتها رقيه، جلسوا حدا مرجانه وناضت الام تعيط على بنتها وتوقف عليها الا دارت شي فضيحه. خلات بنتها الصغيره فليفله حدا مرجانه. رقيه واش انتي من المدينه؟ كيف داير شكلها وناسها؟ كيفاش عايشين؟ واش بحالنا؟ هكا بقات تسول ومرجانه جالسه وتشوف، ما عجبها حال ما فرحانه. ميقات تشوفها في البنت وقالت تسيرها على الله. قالت لها مرجانة جاوبيني بعدا ونقول لك اللي بغيتي، باكم قايد وداركم علاش هكا؟ قالت لها رقية هكا داير با غير كيجمع ويخبي وكيقول بلا ما كاين فايدة للزواق الدار، وإلا خبى ليهم يلقى ما يقضي غدا. دوات مرجانة بهامس ايوا عبروا عليه دوك الجوج السراقة، شافت فيها وجهدات صوتها تسمعته، والدار كاملة هكا ما كاين شي بيت مفرش ومقاد. قالت ليها رقية ايه كاين بيت في السطح سري مفرش بالحرير وعليه مخاد الريش، ولكن با ساد عليه وكيدخل الناس فيه غير مرة في الشهر، واللي يقرب ليه كاع. جاوبيني قولي لي كيف دايره المدينه؟ تبسمات مرجانه وهي كتخمم وخنزرات في اللي قدامها وجمعات وطوات. بركه من الهضره ونوضي شوفي ديك الصقعه، هادشي كامل دارتو في العشاء. ايوا كلينا بكري ونعسنا بكري. دخلوا البنات وفاطمه للبيت على الميضه ظهروا ورجلين تسرحوا. حطت رحيمه قدام مرجانه جبنيه فيها الحريره مع تبصيل فيه تمر، هزت معلقه كتشم عاد تاكل. مدوا اليدين والعدك الطاجين مدلين. مرة مرة تهز عينيها فيه وتعيف وتخسر السيفت وجهها. كتسنى غير القايد موسى يدخل وتقول ليه ما عندها، واللي بغى يوقع يوقع. كملوا وخلاو ليه حقه. ناضوا البنات يجمعوا ما بقى ويمسحوا حتى دخل لايح سلام من الباب. ناضت مرجانه كتنفض حوايجها ورحيمه حتى هي اللي دارت ديرو باش تكون هانيه. قالت ليه مرجانه خلينا لكم الراحه، حنا خاص نمشيو باش نوصلوا بكري للدار ويتقضى الغرض. رحيمه خاصها تنعس على الحرير ولا ما كيوقع لها والو في الليل. جربت نفرج لها حوايجي ولكن باقي الحال هو الله يعاون، وبلاص رزقك غادي توصلك. يلا زيد قدامي لعند الحراس باش نمشيو، راها في الدار اللور. ما جات تكمل الطريقه حتى وقف قدامها القايد موسى كيحك يديه وتفتف. ايوا قال ليها القايد موسى والله لا خرجتي في هذا الليل، كاين بيت مفرش ومتول ليله تنعسوا فيه. مرجانه دورات عينيها نافخه ريشها. ايوا غير حلفتي وصافي، زيد وريني البيت. رحيمو دوزي قدامي هزي الحوايج. داخل القايد موسى هو الاول، حل باب البيت بالساروت وكيوريهم كان مفرش ومتول كيف توصف ليهم. قال لهم القايد موسى ها البيت مقاد ومصاوب غير ليكم وما يجي غير لمقامكم. ما جاوباتوش، بقات غير كدور عينيها وقارمه على فمها تشوف هنا ولهيه. كل لقات في البيت نمشى كون عيفاتو حتى هو. القايد موسى ايوا خليت لكم الراحه، ما جا فين يكملها حتى وقفات مرجانه مستغربه. قالت ليه مرجانه فين غادي؟ سد الباب ونعس حداه. ولا هضرات الدريه هاد الليله كيف ندير نعيط ليك؟ بقى برا منها تحضي ومنها تكون تما. ما قدرش يجاوب ولا يقول لا، اللي قالت ليه هي واخا. خرج وخلاهم. طرقات مرجانه البيت بالساروت ودار جهه السرير، جبدات السلهام من حوايجها فرجاته فوق المخده وبلاصتها وتكات مكمشه كيف المشة. ورحيمو اللي على قبلها شدو البيت، راها على الارض ناعسه ورجلها طافسه. داخل القاضي الدوار على لدارو ستي المختار وهو كيعيط على مراسو. زبيده تعالي لهنا. تعيط على اختها حتى جات كتجري وتمسح يدها بقفطانها، كانت صغر منه وما باينه فيها، كرشها منفوخه شويه وهزه ولدها فيها. كانت بلقه وعمرها شافت لبرا الدار من نهار تزوجات بيه
تما جالسه ومركنه. قالت ليه زبيده كنت كنوجد العشاء ليك السي المختار، اش حب خاطرك؟ قال لها المختار جا الوقت تامت الناس، كيف حلل لينا الله وجدي راسك. زبده بقات بعدا فهم اش غنوجد راسي، غير قول لي واللي حبت خاطرك يكون. قال لها المختار حطيت عيني على البنت وبغيت نخطب، خرجها من فمو كلمه بارده وطاحت عليها جمره سخونه، اللي خافت منه طاحت فيه، حضرات الراس وما لقات ما تقول، اش عند الميت ما يدير قدام غسالو. الشميسه كيف ديما تعلات وضوها كان على العين مرجانه اللي تحلات، ناضت بشويه وتقادات، لبس هادي وتحط ديك، شعرها فرقاتو وضفراتو وعلى راسها لواتو، عقلها ما تحبس من التخمام، ركب الديك ولوح الديك. ناضت الرزمه اللي مخبيه بين حوايجها، شافت القروش اللي فيها وميقات سيفتها كانوا قلال وهادي ماشي من عوايدها، خباتهم في جليلها والجهه الرحيمه قادوها رجليها تنغز وتعاود حتى فاقت مقلوبه ناسي على سميتها وصيفتها. قالت لها مرجانه لبسي حوايجك وتبعيني، سد الباب وجيبي الساروت ليا، فمك زميه ولا خرج حسك عارفه ما يطرى ليك. ما لقات الاخرى باش تجاوب وهي عين محلوله عين مسدوده، تخطاتها وزادت الباب تحلو، غير دارتها وراس مسطح الارض كان متكي على الباب ومكركم بغطاه، كيتسنى على نيته امتى تنطق رحيمه بلاصه رزقو. خسرات شوفه فيه وجمعات جليلها عليه، خلاتو هكاك وزادت مكمله طريقه حتى وصلت لباب الدار، ولقات رحيمه وراها، شوف على اليمين وشوف على اليسار وخرجت. قالت لها مرجانه ارحيمو يا كنقول لك ما تبقيش تسرحي في الطريق، خلي لينا منين ندوزو. شافت رحيمو فين كانت كتشوف، بالها كلب اللي كيحدي الدار ناعس ومسرح ولحمو كامل عامل ضرابي بالحجر من المعالق الضوء. قالت مرجانه ايوا بقيت تشوفي عندك توطي على خوك. تمات دايزه من حداه ما عرفات كيف داير لها حتى وقف قدامها كينهج ويهرهر، خرجت عينيها فيه ومشات وقفات ورا رحيمو دافعها ليه محاميه وراها باش دوزها منه. رحيمو الكلب خوفك لالا وانتي كتلوحي طلامس وتخلي موكا تقول انا الطاوس. مرجانه مخرجه عينيها موكا هي انتي الجنيه، تلفتات لدار موسى كتشوف فيها وترجع تشوف الكلب. قال لي كيف ندير نعرف الجار الكريم؟ قال لي شوف حالة الكلب والبهيم. تفو على الصباح زيدي قدامي. واقفه هي ورحيمو حدا الواد، عينها كدور هنا ولهي، كانت قريبه لبلاصه القاضي وفين كيعطي الحكام ويدل بين الناس. عينها طاحت على اللي بغات وتبسمات مدوره وجهها، سلات لتامها وتقابلت مع رحيمو عاطيها بظهرها. مرجانه رحيمو ديري راسك كتسوسي قفطاني وشوفي داك القاضي واش عينو هنا. دارت لها كيف بغات ولقات عينو عليها تحطات. قالت لها رحيمو اللي قلتي هو اللي كاين، راه كيشوف لعدنا. تبسيمه رجعت شرانيه ولسانها في فمها دار، اللي ما بغاتوش عندها فيه النص، كتبغي كلشي يشوف فيها غير هي ويمدحها غير هي، زينها خلاها هكا وسليتها من دارهم زاد كمل ما بقى، تلف هذا وتقول هذا والدنيا غاده. قالت لها رحيمو لا لا راه جاي جهتنا. قالت لها مرجانه غير سيري وجدي فطوري وما تخلي حد يقيسه من غيرك. مشات رحيمو سامع لكلامها وهي تلفتات ليه، لقات وصل عندها شوفت بدلات ورجعت حاضره الراس وعينيها كيف الملك، مره تهزهم فيه وترجع تهبطهم بالزربه. قال لها المختار صباح الخير، باين من الشمس اللي نورت علينا. ما جاوباتوش غير زادت حضرت راسها مبتسمه وحشمانه. قال لها المختار فين هذه اللي كانت البارح مخرجه العينين وسط الرجال؟ سكت شويه وكمل كلامه، شوفي يا بنت المراه انا غادي نجيك بلا كثرة الهضره، شفتك نويت معاك الحلال، عندي مرة وغتكوني عليها ضرة، هي ظريفة وبينه انتي كتر منها، ايوا اشنو جوابك؟ دارت وظهرها عطاتو ليه وصوت ضحكة حشمانة وصلت ليه، رجعت تقابلت معاه ويديها كتلعب في حوايجها القدام. قالت ليه مرجانة موافقة وخطبني اليوم قبل غدا، كتنطق الكلمة وختها تجلس تسنى وبان عليها بالحشمانه هادشي اللي بان ليه وهو اللي ما قداتو فرحه. اما هي تفكرات الدار اللي فيها العرس واللي دازت من حداها والحمقى اللي كانت كتلعب قدامها، خيطاتها وفصلاتها في راسها وحطات هاد القاضي في قبضتها.